بسم الله الرحمن الرحيم. ده شكل البلاستيديب او الطلاء المطاطي او فيلم الحماية اللي بالشكل اللي احنا شايفينه. حاجة كده كنا عاملين فيديو تفصيل عن الموضوع ده رجالة. هو عبارة عن طلاء زي الكاوتش بيترش على جسم العربية، وتبدأ بقى ترش اللون اللي انت عايزه وترش فوق منه ورنيش، وفي اي وقت بتبدأ اللي انت تشيله، وبيترش على فكرة على سطح لامع جدا عادي. وحماية طبعا بقى ضد الخربشة والكلام، فيلم حماية، ولكن ايه يعني بيتقال عليه الطلاء المطاطي. في ناس بترشه على العربية، ناس بترشه على الجنوط بتاعة العربية. ليه؟ يعني استخدامات كتيرة، ممكن تغير بيه اللون ويتشال. بيترش على الدان وهو بيلمع، مش لازم تصنفر تحتيه، بتطهر تحتيه وتبدا اللي انت ترش. اللي حابب تفاصيل لفيديو تفصيل ان شاء الله هتلاقوه في التعليق المثبت بتاع الفيديو دون. يعني حبينا نوريكم شكله كده عن قرب، بيكون عامل ازاي، بيتشال ازاي وكلام من ده. اللي بيلمع دون ورنيش، يعني اللي على اليمين ده طبقة بلاستيديب قبل الورنيش، واللي على الشمال دون الورنيش. بص، وحتى هو واخد الورنيش، بص بيتشال عادي ازاي، زي الكاوتش بيتشال. لو عنده اي اضافه اي استفسار يسيب في التعليقات يا رجاله، وفي فيديو تفصيلي عن الموضوع ده ان شاء الله هطلع عندكم برضو في التعليق المثبت. صباح الفل يا رجاله.